السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي ندويو على les GPO. Les GPO هي اختصار ديال Group Policy Object. راه حنا ملي كندويو على les GPO كنعنيو بهاد les GPO او شنو الدور ديالها. الدور ديالها الرئيسي هو قفل او فتح شي option على user ولا على كمبيوتر. شنو تقدر تكون هاد ال option؟ تقدر تكون panneau de configuration. مثلا انايا نجي هنايا l'Active Directory، utilisateur et ordinateur، Active Directory. مثلا انا département finance مبغيتهمش تكون عندهم panneau de configuration، ما بغيتش تكون عندهم CMD، ما بغيتش تكون عندهم، ما بغيت واخا يبرونشيو ال clé USB ما تقراش ليهم، واخا يبرونشيو السي دي ما تقراش ليهم، واخا يبرونشي مثلا شي user فيهم يبرونشي التليفون بغا يشارجيه ما يديتيكتاش ليهم، bouton droit نديزاكتيفيه عليهم، ال gestionnaire de tâches. يعني هاد يقدر مثلا هنا يجي utilisateur يدير هنا bouton droit غيطلع ليه gestionnaire de tâches. انا مبغيتوش انا ما يكونش عنده، ما عندوش le droit. ملي غادي يدير هنا bouton droit ما طلعش ليه هاد ال gestionnaire de tâches، ما غاديش تطلع. Contrôle Alt Delete هذيك اللي كتكون في ال clavier، مع كديرها كيطلع مثلا هي هادي، مع كديرها كيطلع لك هاد اللعيبة هادي واش بغيتي تفيروي. انا مبغيتهاش تكون عندهم. وكذلك مثال نقدر نخليها عند الناس ديال ال IT، نقدر نخليها عند الناس ديال ال sales، نقدر هاد ال finance نعطيهم شي حاجة، شي option نعطيها لهم، شي option نحيدها لهم. وكذلك مثال وكاينين بزاف ديال les options اللي نقدر نابليكا ونقدر نحيدها. مثلا نقدر انايا نكونفيغوري واحد l'option هنا في les stratégies de groupe، كاع les PC اللي داخلين ال domaine غادي يلقاو عندهم هنا واحد ال font، هاد التصويره اللي كتكون هنا في ال bureau، ال logo ديال الشركة مثلا وغيرها من الاشياء. اليوم هادشي انا déjà شرحته في les vidéos السابقين، في الفيديوهات اللي déjà درناهم السابقين. اللي بغى يفهم مزيان راه يرجع واحد 4 ديال les vidéos راه déjà شرحتهم، نقدر نحط لكم les liens ديالهم في ال description اللي بغيتو تفرجوا فيهم direct. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نسوبريمي من l'horloge ولا ال clock هاد الساعة هادي. على مثلا غادي نجيو حنا نديرو مثال في ال département ديال ال finance. هاد ال département ديال ال finance فيه هاد les utilisateurs هادو، وحتى الا زدنا utilisateurs وحدين اخرين حتى هما غادي تابليكا عليهم هادي. مثلا هاد كمال داميل غادي يجي غادي يفتح la session ديالو عادي، ما غاديش يلقى هاد l'horloge هادي او هاد الساعة هادي. مثلا انا نعطيكم واحد المثال، غنجي ها هي هاد la machine هادي داخله ال domaine، ها هو كمال داميل. انا غادي نفتح la session ديالو، انا باقي ما ابليكي والو. كتلاحظوا اش كنلقاو هنا؟ كنلقاو هاد l'horloge هادي. حنا بغينا نديزاكتيفيها ونديزاكتيفوها حتى على الناس ديال ال finance. يعني هاد الناس ديال ال finance او هاد unité d'organisation اللي سميتها finance، جميع هاد les utilisateurs اللي فيها ما غاديش تكون عندهم l'horloge. كيفاش نقدروا نديروها؟ كنجيو لهاد gestionnaire de serveur، كنبقاو هنا في ال tableau de bord، كتمشيو لهاد فهمتي، كنهودو هنا كنلقاو gestion des stratégies de groupe، gestion des stratégies de groupe او les GPO. كنكليكيو عليها كتفتح لينا هاد ال console هادي. اش كنلقاو هنا؟ كنلقاو هنا ال domaine وهادو les unités d'organisation كيف ما كتلاحظوا هنا في l'Active Directory. ها finance، ها هي finance، ها IT، ها هي IT، ها sales، ها هي sales، الى غير ذلك. مثلا انا غادي نجي لهاد l'unité d'organisation اللي سميتها finance، غندير عليها bouton droit وغادي ندير créer un GPO، un objet GPO. كيقول لي سميها، فمن الاحسن انني نسمي ال GPO على حساب الوظيفة ديالها. مثلا انا بغيت نكري واحد ال GPO كتمنع ليا الاستخدام ديال الساعة، فغادي نكتبها من غنكتب مثلا ريموف كلوك ولا supprimer l'horloge، يعني اسم كيعبر على الوظيفة ديال هذيك l'unité ديال هذيك ال GPO. مثلا غادي نكتب هنايا ريموف كلوك، ريموف كلوك، وغادي ندير OK. ها هي تكريات واحد ال GPO. الاسم ديالها ريموف كلوك، ولكن باقي حنا ما configurيناش. كيفاش غادي ن configurيوها؟ كنجيو كنديرو عليها هي نفسها bouton droit وكنديرو modifier. ملي كنديرو modifier كتفتح لينا هاد la console ديال éditeur ديال les GPIO. اش كنلقاو هنا؟ كنلقاو comme configuration ordinateur ولا configurer ordinateur configuration، ولا كنلقاو configuration utilisateur ولا user configuration، على حسب اللغة اللي كتطلع لكم. اش كتعني هاد user configuration؟ كتعني ان هاد ال GPIO هادي م appliquée في هاد département ديال ال finance. هاد الناس اللي كاينين في ال département ديال ال finance، في اي PC غادي تلوغاو فيه داخل ال domaine، سوا هاد ال PC كاين في هاد ال computers، كاين في هاد ال département ديال ال computers، ولا كاين في هاد ال IT، كيف ما بغى يكون هاد ال PC، غير يكون داخل ال domaine، راه ما غاديش تكون عندهم l'horloge في اي PC غادي تلوغاو فيه. بحال user configuration، بحال قلتي هاد ال GPIO كتبقى م attachée مع ال user بحال العيار. ال user فين ما مشى، فين ما تلوغ، غادي يتبعو هذيك ال GPIO. Par contre الا درتي على configuration ordinateur، فغير هاد les PC اللي غادي يكونوا هنا، غيكونوا في هاد département ديال ال finance، غيكونوا هنا. مثلا نجي لهذا، ندير les boutons، ندير les déplacer ال finance، نجي هنا ال finance، ها هو لقيناه ياك. نقدروا نلقاو بزاف ديال les PC مثلا، يعني اي user غادي يجي غادي يتلوغا في هاد ال PC هذا، ما غاديش تكون عنده l'horloge، واخا يكون administrateur، واخا يكون IT، ما غاديش تكون عنده هاد l'horloge، ما غاديش تكون عنده l'horloge. هذا هو الفرق ما بيناتهم بجوج. نرجعو هادي فين كانت، déplacer ال computers. حنا من الاحسن appliquوها على user configuration. كنمشيو لهاد ال préférences، كنفتحو هاد القوس هذا، لا pardon، كنمشيو لهاد الاستراتيجي هادي، كنمشيو هاد modèle d'administration، كنمشيو لهاد menu démarrer et barre de tâches. Barre de tâches هو هذا اللي كاين هنا. حنا بغينا ن supprimerيو l'horloge اللي كاينه في هاد la barre de tâches. كنجيو هنا نعاود نقلب عليها manuel، نوريكم كيفاش تقدروا تقلبوا عليها. حتى هنايا supprimer، نعاود لتحت، كتلاحظوا كنلقاو هنا supprimer l'horloge de la zone de notification système. غندير عليها double clic، غتفتح لينا هذا. شنو كي هنا كنلقاو هنا ال description؟ اش كيعني؟ كيقول لك empêcher l'affichage de l'horloge de la zone de notification système، يعني كيمنع لينا l'affichage ديال الساعة في هاد la zone de notification système، هي هادي. Si vous activez ce paramètre، l'horloge n'est pas affichée. يعني حنا غادي ن activerيو. ملي كدير activer، بحال كدير activer لهاد ال option، هاد السمية هادي supprimer، كندير لها activer، oui غادي ن supprimer l'horloge. Désactiver، non، ما غاديش ن supprimerها. Non configurer، راك بحال ما configurيتيهاش. يعني حنا بغينا ن activerيو هادي، كندير OK وكندير appliquer وكندير OK. دابا انا شنو درت؟ Désactiver l'horloge على département finance، يعني اي utilisateur كاين في département finance ما غاديش تكون عنده le droit انه تكون عنده l'horloge م affichée. حنا نجربو بهاد كامل دامين، كتلاحظوا باقا عندهم affichée. كي خاصنا نديرو واحد ال commande او ال run، كنفتحوها ال run وكنديرو gpupdate /force. هادي كنديرو gpupdate /force، بحال كتقول ليه سير دابا l'AD وجيب لي ال mise à jour ديال les GPIO، appliquيهم هنا. كن taperيو هاد la commande هادي، ولا كيخصنا نتسناو 90 دقيقه، ولا كيخصنا ن redémarrerيو ال PC. يعني soit ن taperيو هاد la commande هادي، soit نتسناو 90 دقيقه، soit ن redémarrerيو ال PC. Après كندير se déconnecter وكنعاود نتلوغا وكنشوفو. غنعاود نتلوغا بنفس l'utilisateur. كتلاحظوا l'horloge هي مبقاش، ولات masquée، مبقاش هنايا l'horloge، الساعة مبقاش. وكذلك مثال، الى جينا تلوغينا بهاد l'utilisateur اللي سميتو كوثر ابراهيم، حتى هي ما غاديش تكون عندها l'horloge. غندير لكم واحد المثال اخر. نديرو مثلا واحد l'utilisateur هنا، كاين هنا واحد l'utilisateur غنسميو مثلا كما قلت لكم، انا جيت انا غادي نكري واحد l'utilisateur سميتو احمد FN. مثلا هاد احمد FN هذا نعطيه mot de passe ديالو. هاد احمد FN هذا غادي يكون مثلا هو ال directeur ديال هاد الناس ديال ال finance. يعني هاد احمد FN هذا هو ال directeur ديال هاد الناس ديال ال finance. هذا بغيت تبقى عنده l'horloge، ماشي مشكل، هذا تبقى عنده l'horloge affiche، واخا يدير هنا يلقى l'horloge. هذا كيف كنديرو؟ لا، كنجيو مثلا هنا هاد gestion de stratégie de groupe، كنجيو لهاد ريموف كلوك، كنكوشيو عليها بحال هكا، ها كنكوشيو عليها كتحل هادي. كنمشيو لهاد délégation هادي، كنمشيو هاد avancé هادي، كنديرو هنا ajouter. غادي ناجوتي شكون؟ غناجوتيو هذاك السيد اللي هو ال directeur ديالهم احمد FN. ها هو كيطلع لينا احمد FN. كنهود لتحت كنلقى appliquer la stratégie de groupe، كندير عليها décocher، كنديكوشي وكندير لها appliquer وكندير OK. يعني درت استثناء لهاد l'utilisateur هذا من هاد département ديال ال finance. يعني هاد département ديال ال finance، هاد l'unité d'organisation اللي سميتها finance، هاد les utilisateurs كاملين اللي كاينين فيها ما عندهمش الحق تكون عندهم l'horloge، ما عندهمش الحق تكون عندهم الساعه، باستثناء، درت استثناء لهاد l'utilisateur اللي سميتو احمد FN، اللي هو مثلا غادي يكون هو ال directeur ديال الناس ديال ال finance ولا غادي تكون عنده. حنا نشوفو هادشي واش غادي يوقع ولا لا. غنجيو هنا la session ديال كمال داميل، ندير عليها bouton droit، ندير se déconnecter، وغادي نطلوغا بهذاك l'utilisateur اللي سميتو احمد FN. احمد FN ونشوفو واش غادي نلقاو عنده. donc كيف ما كتلاحظوا غيتفتحت la session ديال l'utilisateur احمد FN اللي قلنا هو غادي يكون مثلا هو ال directeur ديال الناس ديال ال finance. كتلاحظوا ها هي بقات عنده l'horloge. وكذلك هو مثال على اي option بغيتو تابليكيوها، كتجيو نفس البارامتر، نفس الاشياء، غير في ال config ديالها نفس الاشياء. يعني بغيتو كديروا استثناء لشي utilisateur راه نفس الطريقه، من هنا عاوتاني délégation الى اخره. donc اليوم ان شاء الله في الفيديو شفنا كيفاش نديزاكتيفيو l'horloge ولا ريموف كلوك بالنسبه هاد الناس ديال ال finance. فالفيديو نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.